السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غادي نشوفو لا كوريكسيون ديال تي دي نيميرو 1 في الموديل ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف. دونك هاد التيدي راه خليته لكم في اخر فيديو، بالنسبه اللي مازال ما خدموش يحاول يخدمو وعادي يشوف لا كوريكسيون ديالو. راه في 4 ديال التمارين غادي نحاول نشوفهم اليوم كاملين ان شاء الله. لا كيسيون اولا ليكزارسيس الاول كان عندنا هو le tableau ci-dessous issu du recensement de 2009 en France présente les effectifs de la population active des 15 ans au plus par catégorie socio-professionnelle. بالنسبة لي دوني قالوا لنا بأن لي دوني légèrement approchées يعني غير approchement correspondant à des milliers d'individus. مزيان، دونك لا سيتياسيون هنا شنو عندنا فيها؟ عندنا واحد الاحصائيه ديال لا فرانس على لا كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل، يعني على العمل ديال لا بوبولاسيون اكتيف، يعني الناس اللي عندهم الحق في العمل، اللي كيكونوا من 15 او بليس بالنسبه لا فرانس. دونك عطاونا لي دوني هما عطاونا على شكل ان طابلو. قالوا لنا بانه لي كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل اللي لقيناهم هما كاينين 6: les agriculteurs, les artisans, les cadres, les profs, les employés et les ouvriers. وعطاونا كل كاتيجوري شحال لو نومبر ديال لي زانديفيدي اللي لقينا فيها. دونك لي دوني واضحين مزيان. اول كيسيون كتكون عندنا ضروري غادي تكون عندنا هاد لا كيسيون، هي نحدو لا بوبولاسيون ستاتيستيك، لي شونتيون ديال ولا لي شونتيون ستاتيستيك، لانديفيدي ستاتيستيك و لو كاركتير ايتيديي اي سون تيب. هاد لا كيسيون هادي ضروري غادي تكون عندنا. دونك الا مازال عندك مشكل باش تحددهم خاصك ترجع للفيديوهات اللي قبل، راه شرحنا كيفاش كنحدوهم. دونك لا بوبولاسيون اللي دارت عليها هاد لا ستاتيستيك اشنو هي؟ دونك ها هو قال لنا هاد ليتيد ستاتيستيك دارت اون فرانس يعني في اون 2019 على اشنو لي بيرسون اللي دارت عليهم. دونك بريزونت لي زيفيكتيف دو لا بوبولاسيون اكتيف دي 15 ans او بلي، يعني قالنا بان درناها على لا بوبولاسيون اكتيف من هنايا لا بوبولاسيون اكتيف دي 15 ans او بلوس فين؟ دونك بالضبط في لا فرانس. دونك في لا ريبونس اشنو غادي نقولوا؟ لا بوبولاسيون ستاتيستيك غتكون هي لا بوبولاسيون اكتيف، بوبولاسيون اكتيف اون فرانس، يعني ضروري خصنا نحدوها بما انها دارت في فرنسا. اون فرانس يعني دو 15 ans او بلوس، يعني اللي عندهم 15 عام او اكثر. مزيان، دونك هذه هي لا بوبولاسيون اللي دارت عليها هاد ليتيد ستاتيستيك. بالنسبه لانديفيدي، قلنا لانديفيدي هو شاك بيرسون من هذيك لا بوبولاسيون. دونك هنا لا بوبولاسيون راه هي يعني المجموع ديال السكان ديال فرنسا ولا ديال فرنسا اللي عندهم اكثر من 15 عام. دونك شنو هو الانديفيدي ديالهم؟ دونك هي شاك بيرسون. دونك شاك بيرسون نقدروا نزيدو نقول بانها اكتيف، يعني عندها 15 ans او بليس. مزيان، هنا ما طلبوش منا لي شونتيون، دونك ما غاديش نعطيوه لي شونتيون حيت اصلا ما عطاوناش، يعني حتى في التمرين ما قالوش بان خدينا واحد لي شونتيون. دونك هاد ليتيد هادي كانت يعني جينيرال على لا بوبولاسيون كامله، ما خديناش منهم واحد لي شونتيون. بالنسبه لو كاركتير ايتيدي، دونك شنو هي الصفه اللي درسنا عند هاد لا بوبولاسيون؟ دونك كنرجعوا دائما للتمرين كنلقاو بانه قال لنا هنايا باغ، دونك هاي قالوا لنا باغ كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل. دونك عطاونا هاد لي زيفيكتيف ديال لا بوبولاسيون اكتيف باغ كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل. دونك لو كاركتير اللي صنفناهم على اساس ديالو هو لا كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل اللي كنرمزوا ليها بالسي اس بي. مزيان، بقى لنا دابا لو تيب ديال هاد لو كاركتير. دونك لو سي اس بي لو تيب ديالو اشنا هو؟ اول حاجه باش نعرف لو تيب ديال واحد لو كاركتير كنمشي لي موداليتي اللي لقيت. دونك سي اس بي قالوا لي بان لقينا هاد لي موداليتي هادو، لقينا ارتيكولتور، ارتيزان، كادر، بروف، امبلوي، اوفري. دونك هاد لي موداليتي اشنا هو النوع ديالهم؟ واش
كاليتاتيف او لا كونتيتاتيف، واش فيهم الكميه. دونك اغريكولتور ماشي شي حاجه ديال الكميه، ارتيزان ماشي شي حاجه ديال الكميه. دونك غنقول بان هذا الكاركتير راه كاليتاتيف. يعني كيتعلق بالصفه، ما كيتعلقش بالكميه. مزيان، مني كنحدد بانه كاليتاتيف كيبقى لي نعرف واش نومينال ولا اوردينال. كيفاش غنفرق ما بيناتهم؟ كنشوف هاد لو كاركتير بالضبط واش فيه الترتيب، واش كاين يعني شي ترتيب ما بين هاد لي كاتيجوري هادو، واش نقدر نرتبهم من الاولى الثانيه الثالثه. ما كاينش فيهم ترتيب، دونك راه سي ان كاركتير نومينال. دونك هذه لا كيسيون الاولى كنجاوب عليها، كنكون ضمنت النقطه ديالي في الامتحان اولا جوج ديال النقاط. كندوز لا كيسيون الثانيه اللي كيطلب مني représenter le tableau statistique relatif à cette distribution. دونك واخا هو عطاني هاد لي دوني على شكل طابلو، ولكن هذا ماشي طابلو ستاتيستيك. طابلو ستاتيستيك يكون على هاد الشكل هذا، كيكون محددين فيه لي موداليتي اشنا هما، لي زيفيكتيف ديالهم، لي فيكتيف ديال كل موداليتي، و لا فريكونس، لا فريكونس ديال شاك موداليتي. دونك هادشي اللي عطاني هو راه ماشي طابلو ستاتيستيك. كيبقى لي انا نرسم طابلو ستاتيستيك ديالي، راه ساهل. الوغ هنا باش نرسم طابلو ستاتيستيك، غير هاد لي دوني اللي عندي هنا غادي نقولهم هنا. غادي نغير غير هاد السي اس بي و لو نومبر دي زانديفيدي بالسميه ديالهم اللي خاصها تكون في طابلو ستاتيستيك. دونك هادو قلنا بانهم هما لي موداليتي، وهادو كيكون كنسميهم لي زيفيكتيف. دونك غادي غير نعاود نكتبهم. داكوغ، مني كنكتبهم دونك انا دابا حطيت لي زيفيكتيف ديال شاك موداليتي. مني كنحط لي زيفيكتيف كيبقى لي نحسب لا فريكونس ديال شاك موداليتي. كيفاش كنحسب لا فريكونس ديال شاك موداليتي؟ اول حاجه كيخصني نعرف اشنا هو ليفيكتيف توتال، شنو هو المجموع ديال لي زيفيكتيف اللي عندي. هنا في التمرين ما قالوش لي ليفيكتيف شحال، ولكن باش نحسبو دونك قلنا ديما هنا كتكون عندنا واحد الخانه ديال التوتال ياك. دونك باش نحسبو كيخصني نجمع هاد لي زيفيكتيف كاملين اللي عندي، راه يعطيوني التوتال شحال هو. دونك بالكالكولاتريس غادي نحسبو. الوغ الا استعملت الكالكولاتريس راه غادي نلقى هاد المجموع ديال هاد لي زيفيكتيف هو 29783. هذا هو ليفيكتيف توتال اللي عندي في هاد ليتيد ستاتيستيك. ما ننساش بان هاد الارقام اللي عندي هنايا راه عندي اون ميليي، دونك عندي راهم كوريسبون ا دي ميليي دي زانديفيدي. دونك ملي كنقول 510 راه كنقصد بها 510 الاف. دونك حنا غير كنحيدو هادوك الثلاث اصفار ديال الميل. مزيان، دابا لا فريكونس كيفاش كنحسبها؟ باش نحسب لا فريكونس ساهله. لا فريكونس ديال هاد لا موداليتي الاولى كناخد 510 اللي هي ليفيكتيف ديالها قسمة ليفيكتيف توتال اللي هي 29783، وكنحسبها شحال كتساوي. دونك لقيتها بانها كتساوي 0.017. دونك نحاول ناخد واحد جوج ديال الارقام ولا ثلاثه من بعد الفاصله باش تكون قريبه لافالور ديال، حيت هنا القيمه ديالها غير مضبوطه. مزيان، كنمشي ليفيكتيف الثانيه، حتى هي بنفس الطريقه غادي ندير 1732، وديما غنقسم على ليفيكتيف توتال اللي هو 27 ولا 26783، 0.058. مزيان، بالنسبة للموداليتي الثالثة حتى هي بنفس الطريقة 44096 على 29783، دونك كتعطيني 0.15. دونك من بعد ما حسبت جميع لي فريكونس اللي عندي، كل وحده كنحطها في الخانه ديالها. قلنا دائما بان التوتال ديال لي فريكونس خاصو يكون كيساوي واحد، وانا ساليت طابلو ستاتيستيك بالنسبه لهاد لو كاركتير هذا. مزيان، لا كيسيون الثالثه طلبوا مني نغوبريزونتي غرافيكمون دو دو فاصون ديفيرون سيت ديستريبيسيون. خاصني ندير لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال هاد لا ديستريبيسيون. دونك بما انه عندي ان كاركتير كاليتاتيف نومينال، دونك قلنا بان عندنا دو فاصون باش نديرو هذيك لا ريبريزونطاسيون. سوا كيكون عندنا ان دياغرام اون سيكتور، سوا كيكون عندنا لو دياغرام اون بار. بالنسبه لو دياغرام اون بار تقريبا يعني ساهل شويه على الدياغرام اون سيكتور. اشنو كنحط؟ دونك خاصني بعدا نحط اول حاجه هادوك لي موداليتي كاملين كنحطهم هنايا عندي. دونك عندي 6 ديال لي موداليتي، غادي نحط كل وحده في بلاصتها. ماشي ضروري يعني يكون عندي الترتيب، لان شفنا هاد الموداليتي ما فيهاش ترتيب.
انا حطيت دابا هاد لي موداليتي ديما كنحطهم هنا، وديما لي زيفيكتيف هما اللي كيكونوا هنا. دونك هنا شنو خاصني ندير واحد السلم ديال لي زيفيكتيف. دونك لي فالور اللي عندي في لي زيفيكتيف عندي بالالاف. دونك غادي نمشي هنايا غنحاول غادي نمشي بألف. دونك غتكون كل جوج ديال المربعات فيهم ألف. دونك 2000، 3000، 4000، 5000. دونك غادي تكفاني، ولكن ماشي مشكل غادي نكملو هنا 7000. دونك كنحتاج 7000. هادي 8000، وغتكون 8000 هنايا، هادي هي 8000. دونك جات شوية مزاحمة ماشي مشكل. دونك كنتمنى الفكرة تكون وصلات. من بعد كنمشي عند اول موداليتي لي زاغريكولتور. دونك عندي فيها 510. دونك انا عندي 1500 هي تقريبا النص ديالها. دونك غادي نحاول انني نفوت النص بواحد شويه، غتكون تقريبا هنا. اشنو كندير؟ كنرسم واحد لابار بحال ما هاد الشكل هذا، يعني عند الموداليتي ديال لي زاغريكولتور. مزيان. لا موداليتي الثانيه عندي فيها 1742 او 32. دونك بالنسبة لي زارتيزان عندي 1500 غتكون هنا، 1700 غتكون فوق منها شوية، وكندير حتى هي فيها واحد لابار. بالنسبة للموداليتي الثالثة عندي فيها 4400، يعني تقريبا 4500. دونك غنمشي عند 4000 هي هادي، 4500 غتكون هي هادي النص، يعني ما بين 4000 و 5000. دونك حتى هي كندير فيها واحد لابار. بطبيعة الحال انا خاصكم تسطروا بمسطرة، انا غير كنسطر غير بيدي باش نربح شوية الوقت. بالنسبة لي بروف عندي 7224. دونك غنمشي عاوتاني عند 7000. دونك تخربق هادشي شوية، ولكن راه الفكرة واضحة. دونك غنمشي عند 7000 وغادي نفوتها شوية ب200 ياك، وندير حتى هي واحد لابار بحال ما الشكل. بالنسبة للرابع عندي 8700. دونك غتكون طويلة بزاف. دونك كنمشي حتى هي عند 8000. دونك هنا فين حطيت 8000 هنايا. دونك عندي انا 8700، يعني غنكون قريب ل 9000 بحال ما هاد الشكل. ندير فيها حتى هي واحد لابار. داكشي علاش خاصنا نختارو السلم يكون مناسب باش تكفاني الورقة يعني في الجواب. وبالنسبة للاكاتيغوري الاخرى عندي فيها 7000 تقريبا، غناخد 7000 وفيتها بواحد شوية. دونك غنخرج شوية على 7000 صافي. دونك هذا هو لو دياغرام اون بار كيكون ساهل باش نرسمو. بالنسبة لو دياغرام اون سيكتور كيكون فيه شوية ديال الحساب. دونك خاصني نحسب لي زونغل اللي خاصني نعطي لكل كاتيجوري بالضبط. دونك كتكون عندها واحد لونغل محدد. كيفاش كنحسبها؟ قلنا بانني كناخد هذيك لا فريكونس اللي كنلقى ديك 510 اللي حسبت على 29783، وكنضربها في 360. الوغ ملي كنضربها في 360، دونك 360 دوغري، كتعطيني هذيك الزاوية اللي خاصني نرسم فيها. دونك بحال ما هاد الشكل كناخد 510 على 29783 وكنضربها في 360، كتعطيني 6.16. دونك هذه هي الزاوية اللي خاصني ندير في هذاك بالنسبة يعني لا كاتيجوري الاولى. دونك هذيك الزاويه ديال 6.16 كتكون شويه صغيره. دونك خاصك تحسبها يعني بالنسبه دائره. انا ما عنديش دابا، دونك غنحاول غير ندير تقديريا. دونك تقريبا غتكون قد هكا. دونك هذه هي يعني ديال لي زاغريكولتور. مزيان. كي خاصني دابا نمشي عند كل كاتيجوري نحسب لونغل ديالها شحال غادا تكون. دونك لا كاتيجوري الثانيه كانت عندي فيها 1732 قسمه. دونك هادي كانت بالنسبة للاغريكولتور. هنا بالنسبة لي زارتيزان 383. دونك حتى هي كنضربها في 360 درجة وكنشوف شحال كتعطيني. دونك غتعطيني تقريبا 20.9 دوغري. دونك هي تقريبا 21. دونك غنحاول غير نعطيها تقديريا يعني غير بعيني، ولكن راه ضروري خاصك تكون عندك المنقار. دونك هذه هي بالنسبة للزارتيزان، وكنكمل بنفس الشكل بالنسبة لجميع لي كاتيجوري اللي عندي.
وغنزيد نحسب بالنسبة لي كادر، عندي 4496 كنقسمها على 29703 وكنضربها في 360. دونك كناخد هذيك لا فريكونس اللي حسبت قبيله هي اللي كنضربها في 360. دونك كتعطيني 54 درجة، 54.3. دونك تقريبا 54 درجة تقريبا غتكون بحال من هاد الشكل. بزاف. المهم انا كنعطي غير تقديريا دابا. دونك هادو هما لي كادر. بالنسبة للاكاتيغوري اللي من بعد منا عندي لي بروف، عندي 7.224 قسمة 29,783 في 360 درجة. الوغ دونك 7.224 دونك كتعطيني 87 درجة. 87 درجة حتى هي كنمشي نطراسيها فين غادا تكون. دونك تقريبا حتى هي هادي هما لي بروف. كيبقاو ليا جوج ديال لي كاتيغوري حتى هما بنفس الطريقة كنحسبهم. دونك راه غيكونوا تقريبا متساويين، غتكون وحده كبر من الاخرى. دونك هادو هما لي زومبلويي وهادو هما لي زوفريي. وهكا كنكون حطيت لو دياغرام اون سيكتور ديالي. دونك هاد الزوايا اللي كندير هنايا راه كنحسبهم بهاد الطريقه اللي شفنا هنا. الوغ غادي نكملو، غادي نشوفو دابا ليكزرسيس 2. في ليكزرسيس 2 عندنا soit la liste de 20 clients d'un supermarché tiré au hasard, suivi entre parenthèses d'une indication liée à la satisfaction relative à la consommation d'un produit. Donc عندنا في واحد لو سوبرمارشي غادي نديرو واحد ليتود على لا ساتيسفاكسيون ديال لي كليون على واحد لا كونسوماسيون ديال ان برودوي. مزيان. دونك لي ساتيسفاكسيون اللي عندنا فيبل موين بون اكسيل. دونك كنسولو كل كليون كيقولنا لا ساتيسفاكسيون ديالو، كيقولنا واش جاتو فيبل واش جا موين بيان ولا اكسيل. مزيان. الوغ كيف العاده ديما غيكون عندنا هاد السؤال الاول ايدونتيفي لا بوبولاسيون ستاتيستيك ليشونتيون لانديفيدي ولو كاركتير ولو تيب ديالو. هاد السؤال هذا فيه جوج ديال النقاط، راه ضروري غادي يكون عندك، يعني خاصك ضروري تضمن هاد جوج النقاط. دونك شنا هما لا بوبولاسيون ستاتيستيك؟ دونك قلنا بان هنا غيكون عندنا واحد لو سوبر مارشي وغنديروا عليه واحد ليتيد على لي كليون ديالو. دونك لا بوبولاسيون اشنو هي؟ هما لي كليون، واضحه، لي كليون دونك دان سوبر مارشي. باينه. ليشونتيون دونك هادوك لي كليون ديال لو سوبر مارشي ما مشيناش عندهم كاملين سولناهم، خدينا غير واحد 20 كي سولناهم. دونك ليشونتيون هما 20 كليون. دونك ها هي باينه، قالنا بانه عندنا غير 20 كليون. بالنسبه لانديفيدي ستاتيستيك، الانديفيدي هو شاك كليون، يعني كل واحد من هذوك لي كليون راه سيت ان انديفيدي ستاتيستيك. دونك شاك كليون من هذوك لي 20. مزيان. لو كاركتير ستاتيستيك ايتيدي، دونك هذوك لي كليون اشنا هو الحاجه اللي درسناها عندهم، شنو الصفه اللي درسناها؟ هي لا ساتيسفاكسيون ديالهم على لا كونسوماسيون ديال واحد لو برودوي. دونك لا ساتيسفاكسيون، دونك غير من التمرين كنجبد هاد لي دوني هاد. la satisfaction des clients de la consommation d'un produit. لو تيب ديال هاد لو كاركتير، دونك ديما باش نحدد لو تيب ديال هاد لو كاركتير كيخصني نعرف شنو هما لي موداليتي اللي لقينا. دونك لي موداليتي اللي عندي هما هادو، عندي فيبل موين بون اكسيلون. دونك من هاد لي موداليتي واش فيهم ارقام، واش خداو فالور ما خداوش فالور. دونك فيبل موين راه ماشي ارقام. دونك سي ان كاركتير كاليتاتيف اللي عنده علاقه بالصفه. كيبقى لي نحدد واش نومينال ولا اوردينال. قلنا بانه نومينال ما كيكونش فيه الترتيب، اوردينال كيكون فيه الترتيب. الى لاحظت هنايا راه عندي واحد الترتيب كنمشي من فيبل موين بون و اكسيلون. دونك نقدر نقول بان راه فيهم الترتيب. دونك هاد لو كاركتير سي ان كاركتير غادي نقول بانه كاليتاتيف او اوردينال. دونك لو طابلو ستاتيستيك قلنا ديما كيكون عندي على هاد الشكل هذا، يكون عندي فيه لي موداليتي لي زيفيكتيف او عفوا لي زيفيكتيف او لي فريكونس. اشنو اللي تزادني دابا في هاد لو طابلو؟
ملي كيكون عندي شي حاجه اللي فيها الترتيب راه كنقدر ندير حتى لي زيفيكتيف كيميلي و لي فريكونس كيميلي. دونك هادو شفناهم بانهم كيكونوا غير في لي موداليتي اللي كيكون فيهم لوغد. مزيان، دابا كنحط لي موداليتي كل وحده. شحال عندي موداليتي؟ عندي 4، وديما كتكون عندي خانه ديال الطوطال. مزيان، دابا غنمشي نشوف كل موداليتي شحال هو ليفيكتيف ديالها. هنا اللي لاحظت عندي كل كليون، دونك لي دوني اللي عطاوني في التمرين عطاوني كل كليون او اونتر بارونتيز لا ساتيسفاكسيون ديالو. عندي بي بيان ولا بون، عندي بون، عندي فيبل، عندي موين، فيبل، ام بي ام، ام بي او. كل حرف راه كيعبر على موداليتي. دابا بالنسبه لفابل يعني الحرف ديال اف، كنمشي نشوف اف شحال تعاودات ليا من مره. دونك عندي واحد، جوج، كنقلب غير على اف. دونك عندي غير جوج في اف، ليفيكتيف ديالها هو جوج. بالنسبه لا موداليتي موين كنمشي نقلب على ام شحال كاينه من مره. دونك عندي اول ام وحده، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة. دونك عندي خمسة ديال اللي عطاو لا ساتيسفاكسيون موين. بالنسبه لا ساتيسفاكسيون بون، واحد، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمنية، تسعود. دونك عندي فيها تسعود. مزيان، بقى لي دابا اكسلون. اكسلون نقدر نمشي نحسبهم، نقدر بلا ما نحسبهم غادي نعرفهم هما 4. دونك هنا خطأت ما حسبتش مزيان، غادي نمشي نعاود الحساب باش نتأكد. دونك بالنسبة لاف عندي واحد، جوج، ثلاثة. دونك عندي 3 ديال اف ما شفتهاش، دونك غادي نصحح. بالنسبة للموين عندي واحد، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة. دونك عندي 6 في موين. دونك بغيت نزرب ولكن راني خطأت. بالنسبة للبون دونك هما هادوك بقاو هنايا جوج. دونك هنايا بقاو جوج. دونك دابا من بعد ما حطيت ليفيكتيف ديال شاك موداليتي شحال هو ليفيكتيف ديالها، توتال لي ما عندي 20 حيت هو لو نومبر ديال لي كليون اللي كاينين اصلا. كنمشي نحسب ليفيكتيف كيميلي. ليفيكتيف كيميلي شفنا ديك المره الطريقه كيفاش كنحسبو. دونك كنبدا من اول يعني الموداليتي عندي فيها 3، دونك كنبدا ب3. هاد 3 هادي كنزيد عليها 6 شحال كتعطيني 9. 9 كنزيد عليها 9 وحده اخرى كتعطيني 18. 18 كنزيد عليها جوج كتعطيني 20. لاحظت ديما كنوصل لهداك الطوطال اللي كان عندي. مزيان، من بعد كنمشي نحسب لي فريكونس. لي فريكونس قلنا راه هو كناخد ليفيكتيف ديال شاك موداليتي وكنقسمو على الطوطال. دونك غناخد 3 على 20. هنا غادي ندير 6 على 20. هنا غتكون عندي 9 على 20، وفي الاخر غتكون عندي 2 على 20. كيخاصني نحسبهم شحال كتساوي. دونك 3 على 20 كتعطيني 0.15. بالنسبة ل6 على 20 غتعطيني 0.3. بالنسبة ل9 على 20 غتعطيني 0.45، و2 على 20 راه هي 0.2. دونك عاوتاني خطأت، هنا كتكون 0.1 ماشي 0.2. دونك التوتال غيكون ديما هو 1. الا لاحظتو ديما ملي كنعرف بان التوتال راه كيساوي 1، راه الا ما لقيتش 1 عرف بان عندي داكشي شي حاجه خطا هنايا. خاصني ديما نلقى التوتال ديال لي فريكونس هو 1. الوغ كنمشي نحسب لا فريكونس كيميلي حتى هي كيف ما حسبنا لا فريكونس اولا ليفيكتيف كيميلي. كنبدا من اول فريكونس عندي هي 0.15. 0.15 كنزيد عليها 0.3 كتعطيني 0.45. هاد 0.45 كنزيد عليها 0.45 هنايا كتعطيني 0.9. 0.9 كنزيد عليها 0.1 كتعطيني مباشرة 1. دونك حتى هي كيخصني نلقى التوتال هو 1. وانا حطيت لو طابلو ستاتيستيك ديال هاد لو كاركتير هذا. مزيان، لا كيسيون الثالثه عندي لا ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك شفنا قبيله كيفاش غنديرو لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو فاصون. دونك لا فاصون الاولى غيكون عندي هو دياغرام اون سيكتور، والثاني غيكون عندي هو لو دياغرام اون بار. بالنسبه لو دياغرام اون بار راه قلنا هو اسهل واحد. دونك شنو كندير فيه؟ كنمشي لشاك موداليتي كنحطهم هنايا لي موداليتي وكنحط هنا لي زيفيكتيف. شاك موداليتي شحال هو ليفيكتيف ديالها. دونك بالنسبه للفيبل عندي فيها 3، دونك 3 هي هادي. كندير واحد لابار على هاد الشكل هذا.
بالنسبة للمويان عندي فيها 6، دونك كنمشي حتى لعند 6 كندير هاد لابار بحال ما هادشكل. بالنسبة للبون عندي 9، دونك غنبدا من 9 هنايا وندير هاد لابار. والاخر موداليتي عندي اكسلون فيها 1، دونك 1 راه هي هادي. دونك ساهل باش نطراسي ان دياغرام اون بار. الصعوبة كتكون في الدياغرام اون سيكتور، كي خاصني نحسب لي زونغل، كي خاصني نحسب لونغل ديال شاك موداليتي. دونك هادوك لي زونغل نقدر نزيد ليهم خانة هنايا نديرهم في لو طابلو باش يبقاو عندي باينين. دونك شاك موداليتي غندير ليها لونغل ديالها شحال. دونك غنزيد هنايا اونغل. الوغ كيفاش كنحسبها؟ كناخد لا فريكونس ديال لا موداليتي وكنضربها في 360. دونك غندير 0.15 في 360 كنحسبها شحال كتساوي. هذيك هي لونغل اللي خاصني نرسم، كتعطيني 54. دونك هنا راه غتكون شويه ساهله القضيه. 0.6 اولا 0.3 في 360 غتعطيني 108. 0.45 في 360 غادا تعطيني 162 دوغري. بالنسبة لهنايا عندي 0.1 في 360 غتعطيني هي 36 دوغري. هاد لي زونغل هادو كيبقى خاصني غير نطراسيهم في هاد لو دياغرام هذا. دونك غنحاول نطراسيهم غير تقريبيا بيدي، ولكن نتوما ضروري كيكون خاصكم عندكم يعني نصف دائرة باش تحط لونغل صحيح. دونك 54 تقريبا هي هادي. دونك هادي هي لا موداليتي فيبل. 108 تقريبا غادا تكون بحال ما هاد الشكل. 108 تقريبا هنايا. هذه هي ام لي مويان. بالنسبة ل 36 تقريبا هنايا. دونك هادو هما لي زيكسيلون. وهاد لا بارتي 162 يعني هي الكبيرة، هي اللي ديال لي بون. دونك هذا هو لو دياغرام ديالي اون سيكتور. الوغ غادي ندوزو دابا باش نشوفو ليكزارسيس 3 نحاولو حتى هو نجاوبو عليه بالزربة. دونك عندنا le tableau ci-dessous présente le nombre d'ouvrages en statistiques descriptives demandés de la bibliothèque de la FSGES Stat durant l'année dernière par 20 étudiants tirés au hasard parmi les étudiants de la section 5 filière sciences économiques niveau première année. مزيان. عندنا هنايا لي دوني عطاوهم لنا عاوتاني على شكل ان طابلو بالنسبه لشاك ايتيديون لو نوم ديالو و لو نومبر ديال لي ليفغ لي دوموندا من لا بيبليوتيك. عندنا 3 جوج كل ايتيديون شحال لو نومبر ديال لي ليفغ لي دوموندا. مزيان. دائما عندنا بروميير كيسيون هي identifier la population statistique, l'échantillon statistique, l'individu statistique, le caractère ou son type. La population statistique اشنو هي؟ دونك لا population statistique حنا اشنو كندرسو لو نومبر ديال لي ليفغ دوموندي بار شاك ايتيديون من لا بيبليوتيك. مزيان. هاد ليتيد فين درناها؟ دونك قالوا لنا بانه de la FSGEStat durant l'année dernière par 20 étudiants tirés au hasard parmi les étudiants de la section 5 filière sciences économiques première année. دونك هادوك لي 20 étudiants اللي سولناهم حنايا خديناهم او هازار منين؟ من لي étudiants de la section 5. دونك لا population اشنا هي هما les étudiants de la section 5 sciences économiques première année. مزيان. دونك هذه هي لا بوبيلاسيون يعني العامة. مزيان. ليشونتيون دونك كيفما كنقولو ديما حنا هذيك لا بوبيلاسيون كاملة ما كنقدروش نسولوها كاملة. دونك كناخدو غير واحد ليشونتيون ديال 20 ولا 30 ولا 50 الف نسولوهم. دونك حنا قالنا خدينا غير شحال 20 étudiants. دونك ليشونتيون هو 20 étudiants. بالنسبه لانديفيدي ستاتيستيك اشنا هو؟ لانديفيدي هو شاك ايتيديون. دونك من هادوك لي 20 شاك ايتيديون سي ان انديفيدي. دونك شاك ايتيديون. مزيان. لو كاركتير ستاتيستيك اللي شفنا عند هاد لي زيسيون اشنو هو؟ دونك شفنا لو نومبر. دونك ها هي لو نومبر دوفراج اون ستاتيستيك ديسكريبتيف
demander de la bibliothèque. Donc حنا غادي نديرو غير le nombre des ouvrages demandés de la bibliothèque. مزيان. دونك بقينا نحددو لو تيب ديال هادو كاركتير. دونك هاد لو كاركتير ديما كنمشي نرجع لي موداليتي. لي موداليتي اللي لقينا هما هادو. دونك لي نومبر ديال لي زيليف، لقينا لي موداليتي، لقينا واحد خدا 3 ديال لي ليفغ، واحد خدا 2 ديال لي ليفغ، واحد خدا ليفغ واحد ما خدا حتى شي ليفغ. دونك لقينا هاد لو كاركتير كياخد دي فالور يعني دي نومبر. دونك شنو غنقولو؟ سي ان كاركتير اول حاجه كونتيتاتيف ماشي كاليتاتيف، دونك غيكون كونتيتاتيف. ملي كيكون عندي ان كاركتير كونتيتاتيف كيبقى لي نحدد واش ديسكري ولا كونتيني. دونك قلنا ديسكري هو اللي كيكون عنده دي فالور اللي محدده معروفين، دي فالور بالضبط. كونتيني كيكون عنده دي زانترفال، كيكون ما بين 0 و10، ما بين 10 و20 مثلا. دونك هنا لاحظ راه عندي دي فالور محدده، ما عنديش دي زانترفال. دونك غنقول بانه ان كاركتير كونتيتاتيف ديسكري. وانا جاوبت على السؤال الاول ديسكري. من بعد السؤال الاول كيجي السؤال الثاني، انني هاد لي دوني هادو نديرهم في ان طابلو ستاتيستيك. دونك ضروري هاد السؤال حتى هو كيكون عندي لو طابلو ستاتيستيك ديال هاد لو كاركتير هذا لي ديسكري كيكون على هاد الشكل. دونك بالنسبه لي كاركتير ديسكري كيكون عندي لي موداليتي لي زيفيكتيف ديالهم، وكنزيد عليهم لي زيفيكتيف كيميلي كرواسون و لي زيفيكتيف كيميلي ديكرواسون. دونك كتزادوني حتى لي زيفيكتيف كيميلي ديكرواسون. وشفنا في الفيديو اللي فات كيفاش كنحسبوهم وكيفاش كنعمروا هاد الطابلو هذا. اللي مازال ما شافوش خاصو يمشي يرجع يشوف. كنحسب كذلك لي فريكونس كيميلي كرواسون و لي فريكونس كيميلي ديكرواسون بنفس الطريقه كنعاود حتى هما نحسب. دونك لي موداليتي اللي لقينا حنا دابا في هاد الحاله لقينا 0 1 2 3. مزيان. كيبقى خصني نحدد ليفيكتيف ديالهم. دونك ليفيكتيف ديالهم قلنا هو كنشوف شحال من مره لقيت هاد لا موداليتي 0 في لي دوني. دونك كنمشي نحسب شحال عندي من 0 في لي دوني. دونك عندي غير واحد جوج، دونك عندي جوج ديال لي زيرو، كنحط جوج. كنمشي نشوف كذلك لا موداليتي ان شحال لقيتها من مره. دونك كنحسب شحال عندي من واحد في لي دوني. عندي واحد جوج 3 4. دونك واحد تعاود لي 4 ديال المرات. بالنسبه لا موداليتي 3 اولا جوج عندي منها واحد جوج 3 4 5 6 7. دونك عندي 7. بالنسبه لا موداليتي 3 عندي واحد جوج 3 4 5 6. دونك عندي 6. وخاصني ديما ملي نحسب لي موداليتي نلقى التوتال هو التوتال اللي عندي في ليكزارسيس. دونك عندي 6. دونك شي حاجه ماشي هي هذيك، ناقصني واحد. دونك ديما ملي كنحسب خاصني نقلب. ضروري خاصني ندير. دونك 0 عندي 3، ما شفتش هاد الزيرو هذا. دونك عندي 3 ديال 0. دونك هنا دابا التوتال غيولي ليا هو 20. مزيان. من بعد ما حطيت لي زيفيكتيف دابا صافي ساليت مع لي دوني ديال ليكزارسيس. غير اون فوا كنعرف لي زيفيكتيف كنعرف بانه التمرين ما بقى عنده دابا باش غادي ينفعني. هاد الطابلو ما تبقى كامل خصني انا نكالكيلي. وباش نكالكيلي شفنا يعني الطريقه كيفاش كنحسب. بالنسبه لي زيفيكتيف كيميلي كرواسون. دونك قلنا بان كرواسون يعني شي حاجه اللي كتكون تزايديه، يعني خاصني نبقى غادي كنطلع في الاعداد. دونك بنفس الطريقه كنبدا ديما باول افكتيف عندي اللي هو 3. دونك هاد 3 هادي كنزيد عليها ليفيكتيف اللي من وراها اللي هو 4 كتولي 7. 7 كنزيد عليها ليفيكتيف اللي من وراها اللي هو 7 نيت كتولي 14. 14 كنزيد عليها ليفيكتيف اللي من بعد منها 6 كتعطيني 20. وديما خاصني نوصل لاخر افكتيف يكون هو ليفيكتيف توتال اللي عندي في التمرين. مزيان. افكتيف كيميلي ديكرواسون. دونك ديكرواسون كيكون تناقصي، خاصني نتم غادي نازل. دونك باش نتم غادي نازل خاصني نبدا من التوتال اللي هو 20. هاد 20 هادي كنقص منها 3، يعني كنقص منها اولا عفوا ماشي هاد 3 هادي باش ما نخطئوش، نقص منها هاد ليفيكتيف الاولاني كنقص منها 3 الاولى. دونك شحال كتبقى ليا 17. هاد 17 هادي كنجي نقص منها 4. 4 كتبقى ليا 13. هاد 13 كنزيد نقص منها 7 كتبقى ليا 6. و6 لو نقص منها 6 راه كتبقى ليا 0. مزيان.
بالنسبه دابا لا فريكونس شفنا الطريقه كيفاش كنحسبوها. كناخد ديما ليفيكتيف ديال لا موداليتي كنقسمو على ليفيكتيف توتال. دونك غتكون عندي هنا 3 على 20، هنا غتكون عندي 4 على 20، 7 على 20 و 6 على 20. دونك 3 على 20 حسبناها نقول هي 0.15، 4 على 20 غتكون هي 0.2، 7 على 20 دونك هي 0.37 إلا ما خطأتش، 35 إلا ما خطأتش. غنتأكدو منها واش غتكون صحيحة ولا لا. و 6 على 20 هي 0.3، دونك عندي 0.5، دونك داكشي صحيح. دونك التوتال هو 1. مزيان. دونك ديما التوتال ديال لي فريكونس كيكون هو 1. التوتال ديال لي زيفيكتيف هو التوتال ديال اللي عندي في ليكزيرسيس. فريكونس كيميلي كرواسون حتى هو كيف ما حسبت الفريكونس كيميلي كرواسون كنبدا من اول فريكونس عندي 0.15 وكنزيد عليها الفريكونس اللي تابعها 0.35، كنزيد عليها ليفيكتيف اولا الفريكونس اللي تابعها كتعطيني 0.7، وكنزيد عليها الفريكونس اللي تابعها كتعطيني 1. ديما كنوصل للتوتال. فريكونس كيميلي ديكرواسون حتى هي كيخصني نتم غادي نازل دابا. دونك باش نتم غادي نازل كيخصني نبدا من التوتال الكبير اللي هو ونبقى غادي كنقص منه. دونك هاد هادي كنقص منها اول فريكونس عندي هي 0.15، دونك كتعطيني 0.85. 0.85 كنقص منها 0.2، 0.65 كنقص منها 0.35 كتعطيني 0.3، و 0.3 راه هي اخر افيكت اولا اخر فريكونس عندي. مزيان. دونك بهاد الطريقه كنكون ساليت الطابلو ستاتيستيك ديالي. دونك هاد الشيء اللي كتشوفوا فيه راه ساهل بزاف، خاصو غير تخدم واحد 2 ولا 3 ديال لي زيكزامبل غادي تتعود على الطريقه ديالها. دونك كنشوف انا دابا كنحسب بلا ما نستعمل لا كالكولاتريس لا والو. هاد الطابلو كامل حسبته بلا كالكولاتريس غير حيت ولفت على الخدمه ديالو. من بعد طابلو ستاتيستيك كتجيني السؤال ديال لا ريبريزونطاسيون. دونك هنا قال لي représenter le polygone des effectifs. Donc ما قالش لي représenter graphiquement la distribution. دونك غير هو نفس السؤال ولكن عطاه لي بشكل اخر، قال لي représenter le polygone des effectifs. الا رجعتو للدرس راه حنا شفنا لو polygone des effectifs اشنو هو، حتى هو بحالو بحال لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا ديستريبيسيون، غير هاد المره كاين واحد الفرق. دونك كيف العاده غادي نحط هنايا لي موداليتي اللي عندي 0 1 2 3، كنحط هنايا لي زيفيكتيف اللي عندي. دونك عندي 0 شحال فيها في ليفيكتيف؟ 0 كان عندي فيها 3 في ليفيكتيف ياك. دونك كنبدا من 3 من هنا. الفرق اللي كاين دابا هو انه ملي كيكون عندك ان كاركتير ديسكري دونك لا ريبريزونطاسيون ديالو ما كنديرش لي بار، ما كنديرش هذيك لا بار كامله. اشنو كندير؟ كندير غير واحد الخط بحال ما هاد الشكل هذا. دونك غير خط كيطلع حتى لعند 3. مزيان. بالنسبه لواحد شحال عندي ليفيكتيف ديالها فيها 4، دونك حتى هي كندير غير واحد الخط اللي كيطلع حتى لعند 4 حتى كيتقاد مع 4. بالنسبه لا موداليتي 2 عندي فيها 7، وحتى هي كندير واحد الخط اللي كيوصل حتى لعند 7. بالنسبه ل3 فيها 6 حتى هي بنفس الشيء. مزيان. دونك لحد الان دابا رسمت غير كل موداليتي شحال هو ليفيكتيف ديالها. كيبقى لي لو بوليغون اللي مطلوب مني في السؤال. لو بوليغون هو هذا، هو غير كنربط هاد الرؤوس ديال هاد يعني ديال هاد الخطوط اللي رسمت كنربطهم بواحد الخط واحد اخر. هذا هو لو بوليغون. هاد الخط اللي زدت دابا هو اللي كنسميوه لو بوليغون. دونك هذه كتكون هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لي كاركتير ديسكري. دونك كنديرهم على شكل ان بوليغون. الوغ بالنسبه لي دو كيسيون اللي مازال عندنا حتى هما ريبريزونتي لا كورب دي فريكونس كوميلي كرواسون. دونك هادو كنا ما شفناهمش في الدرس ولكن غادي نشوفوهم دابا. الوغ دابا غادي نشوفو كيفاش غادي نرسمو هادوك لي فريكونس كوميلي كرواسون و لي فريكونس كوميلي ديكرواسون. دونك الرسم ديالهم كيكون على هاد الشكل هذا. دونك كنقدروا نعطيو واحد السميه واحده اخرى اللي هو لو دياغرام اون اسكاليي. دونك حيت الشكل ديالو كيف ما غنشوفو غيكون على شكل ان اسكاليي. دونك اشنو كنحط هنايا؟ كنحط لي زيفيكتيف كاملين اللي عندي. دونك عندي من 0 حتى ل 20 يعني ديال لي زانديفيدي، و وكل انديفيدي شحال كيمثل الفريكونس ديالو شحال.
الا لاحظت مثلا الا كانت عندي زيرو فلا لا فريكونس كتكون هي زيرو. الا كانت عندي مثلا ربعة فراه 4/20 هي 0.2. الا عندي 10 فراه كتكون هي 10/20 هي 0.5. وغادي كذلك يعني كنحط كل عدد ديال من لي زيفيكتيف شحال كتمثل لا فريكونس ديالو. مزيان. دونك دابا باش نطراسي هاد الدياغرام او نيسكالي كيفاش شنو كندير. فهاد المره ما غاديش يكون عندي دي بار او لا خطوطه بحال كيفاش شفنا من قبل، لا. دونك دابا غنمشي غير عند كل موداليتي ونشوف شحال هو ليفيكتيف كيميلي كرواسون اللي كانت وصلات لي. الا رجعنا مثلا للطابلو فكانت عندي مثلا في زيرو كان ليفيكتيف كيميلي كرواسون كندوي ماشي ما غنستعملش لي زيفيكتيف العاديين، دونك غنستعمل لي زيفيكتيف كيميلي كرواسون او دي كرواسون. دونك غنبدا بلي كرواسون هما الاولين. دونك بالنسبه لزيرو كانت عند 3، دونك كنمشي حتى لعند 3. دونك سوا خدمت بلي فريكونس سوا خدمت بلي زيفيكتيف راه بحال نفس النتيجه غنحصل لها، حيت مثلا 0.3 كان ليفيكتيف كيميلي ديالها هو 0.15 هو هذا هنا. دونك حنا دابا غنستعملوا لي فريكونس حسن، حيت في السؤال طالبين منا لي فريكونس، اما هما راه بحال نفس النتيجه. بالنسبه لواحد، دونك واحد كانت عندي في ليفيكتيف كيميلي كرواسون ديالها 0.35. دونك غنمشي حتى لعند 0.35 وندير نقطه. دونك من واحد حتى 0.35 اللي هي هذه كندير غير نقطه. بالنسبه لجوج كانت عندي في ليفيكتيف كيميلي كرواسون ديالها وصلنا 0.7. دونك كنمشي عند جوج وغادي ندير نقطة عند 0.7 فين كاينة هنايا. دونك هذه هي النقطة ديالها. مزيان. اخر موداليتي عندي كنت وصلت لواحد. دونك في الموداليتي 3 كانت ليفيكتيف كيميلي كرواسون ديالها هو واحد. دونك من 3 كنمشي حتى لعند واحد. دونك هذه هي النقطة. مزيان. الوغ دابا شنو غادي ندير؟ كيبقى لي غير نربط هاد النقط هادو. كيفاش غادي نربطهم؟ ما غاديش نمشي بخط بحال ما هكا، لا. دونك كنمشي بهذا الشكل هذا. دونك كناخذ مسطره كنرسم هذا الخط هذا هنايا، يعني ديال الديبار هذا هو اللي كنبداو منه، كيبدا منه ليسكالي. دونك قلنا بان هذاك الدياغرام كيكون على شكل واحد الدروج، كيكون بحال ما هكا. دونك كنمشي بهذا الشكل هذا وكنمشي عاوتاني بهذا الشكل هنايا الفوق، عاوتاني كنمشي افقي حتى كنوصل عند النقطه فين كاينه وكنرسم هذا الخط العمودي بحال ما هكا. دونك كيكون على شكل واحد ليسكالي بحال ما هكا حتى كنوصل لاخر نقطه عندي. ومني كنوصل لاخر نقطه عندي كنزيد يعني نكمل ليسكالي بحال ما هكا. دونك صافي هكا كنكون ساليت بالنسبه هذا لي فريكونس كومولي كرواسون. دونك الا لاحظتوا هو غادي كرواسون. بالنسبه لي دي كرواسون حتى هما كنمشيو بنفس الطريقه، غير هو هاد المره الا لاحظت في ليفيكتيف كومولي دي كرواسون في زيرو فراه عندي فيها واحد. دونك غنمشي عند زيرو وغنحط عند النقطه واحد هنايا في هاد البلاصه. مزيان. اللي من بعد منها واحد ليفيكتيف كيميلي دي كرواسون ديالها كانت عندي فيها 0.85. دونك من واحد عندي 0.85 هنايا. من بعد منها جوج كانت عندي فيها 0.65. دونك غنمشي عند جوج غنمشي حتى عند 0.65. دونك غتكون في هذا الخط، غتكون هنايا. دونك النقطة غتكون في هذه البلاصة، نحاول نوضحها. واخر موداليتي عندي 3 هي كان ليفيكتيف كيميلي ديالها ديك كرواسون هو 0.3. دونك في 3 غنمشي حتى عند 0.3 بحال مع هاد الشكل. وبنفس الطريقة حتى هما كنعاود نربطهم على شكل ان اسكالي. دونك ديما كنبدا من هنايا كندير هاد الخط الاول كنهبط بحال مع هاد الشكل وكنمشي يعني افقيا وعموديا حتى كنوصل لاخر نقطة عندي هكا. او بحال ما هكا. دونك هاد النقطة راه هي غادا هابطة حتى لهنايا. الا لاحظتو راه دايزة من فوق مني. وإلا لاحظتو مزيان راه كاين واحد التماثل محوري كاين، يعني هاد الجهة كتشبه الجهة الفوقانية. دونك هادي هنايا ما كنكملش هاد الخط هنايا. دونك كنهبط حتى لعند زيرو. دونك كنوصل حتى لعند زيرو عاد باش كنكملها. صافي راه فوق من الخط راه باينة تكون دايزة من فوق منو. وهادي هي يعني لا فريكونس كيميلي دي كرواسون. دونك هادي كانت لا فريكونس كيميلي كرواسون وهادي هي اللي دي كرواسون.
دونك هذا هو الطريقة كيفاش كنرسمهم. دونك ما شفناهاش في الدرس، دونك احنا شفناها دابا هنا في هاد الميتين. وندوزو دابا ليكزارسيس 4، اخر اكزارسيس عندنا في هاد لا سيري ولا هاد تي دي ان. دونك عندنا قالنا بان لاجونس دو l'environnement et de la maîtrise de l'énergie vous informe sur les informations ou les émissions de CO2 par habitant dans le monde en 2002. Donc, on a des informations là. Les émissions de CO2 par habitant dans le monde. يعني وقسموهم لينا على chaque région. يعني كل région شحال هي les émissions de CO2 par habitant. On suppose que l'ADEME souhaite distinguer 4 classes de la région ou les 2 régions selon le niveau d'émission. Donc بغينا نقسموهم على واحد 4 ديال لي كلاس على حساب لو نيفو ديالهم. دونك غيكون عندنا الكلاس الاولى اللي فيها اقل من 3 ديال لي طون، دونك اللي غتكون ما بين 0 و 3. بالنسبه للكلاس الثانيه غتكون اللي ما بين 3 و 6، دونك اللي كيعطيو ما بين 3 و 6. ولا كلاس الثالثه ما بين 6 و 10، ولا كلاس الرابعه ما بين 10 و 22. دونك هادو هما لي 4 كلاس اللي غيكونوا عندنا. لا كيسيون الاولى وكيف ديما غتكون عندنا شنو هي لا بوبولاسيون ستاتيستيك، هما لي زابيتون دي موند. دونك حنا بغينا درنا هاد ليتيد ستاتيستيك على جميع لي زابيتون ديال لي موند ديال لو موند كامل، لي زابيتون دي موند. مزيان. بالنسبه هنايا ما قالوش لنا يعني لي شونتيون، دونك حيت ما خديناش ان شونتيون درنا ليتيد جينيرال. بالنسبه لانديفيدي ستاتيستيك فراه غيكون هو شاك ابيتون، يعني كل ابيتون دي موند. دونك شاك ابيتون هو ستان انديفيدي. بالنسبه لو كاركتير هنا خاصنا نحددو شنو هو لو كاركتير. بدا اول حاجه دونك هو لو نيفو ديميسيون دو CO2. بالنسبه للنوع ديال هاد لو كاركتير شنو غادي نقدروا نقولوا عليه؟ دونك اول حاجه هو غنمشي لي موداليتي اللي لقينا. دونك شفنا لي موداليتي انهم على شكل ارقام. دونك غادي نعرف بانه ان كاركتير كونتيتاتيف. دونك عنده علاقه بالارقام. مزيان. كيبقى لي نحدد واش ديسكري ولا كونتيني. دونك الا لاحظت هنايا بالنسبه لهاد لا ديستريبيسيون اللي غادي نديرو حنايا دابا راه عطاونا دي زانترفال. قالنا ان غنديرو دي كلاس ما بين 0 و 3 3 6 16. دونك ملي كيكون عندي دي كلاس اولا دي زانترفال شنو كنقول على لو كاركتير؟ بانه كونتيني، يعني ما غاديش يكون عندنا دي فالو اكزاكت، غنخدمو بدي زانترفال. مزيان. دونك ساليت مع السؤال الاول. غنمشي للسؤال الثاني اللي ديال لو طابلو ستاتيستيك. قال لي بريزونتي لو طابلو ستاتيستيك relatif à cette distribution. دونك كيف ديما غادي نحط لو طابلو ستاتيستيك غيكون هو هذا. كيكون عندي لي موداليتي اللي كاينين. دونك عندي 0 3 ما بين 3 6 6 10 و 10 22. مزيان. ديما كنحط لي زيفيكتيف كيميلي كرواسون. لي زيفيكتيف كيميلي ديكرواسون قلنا بانه ملي غيكون عندي واحد لو كاركتير اللي فيه لوردر ديما كيكون عندي ليفيكتيف كيميلي كرواسون و ديكرواسون. غيكون عندي لي فريكونس. غيكون عندي فريكونس كيميلي كرواسون و فريكونس كيميلي حتى هي ديكرواسون. مزيان. دابا خاصني نحدد لي زيفيكتيف ديال هاد لي موداليتي. شحال هو ليفيكتيف ديال لي ريجيون اللي عندهم ما بين 0 و 3. دونك غنمشي للطابلو نشوف شحال هو شحال هما لي ريجيون اللي عندهم لو نيفو ديميسيون ديال CO2 ما بين 0 و 3. دونك كنشوف بان عندي اول وحده 2 3. دونك انا عطيهم ليا بالترتيب. دونك راه ساهل عليا القضيه. دونك عندي ها هما 3. هنايا عندي 3.05. دونك ديباسيت 3. دونك عندي غير 3 اللي اقل من 3. بالنسبه من 3 ل 6 دونك عندي 1 2 3. هنا ديباسيت 6. دونك غنحسب غير 3. هنا عندي 1 2 3 وهنا في 10. دونك ما غندخلهاش. دونك حتى هي 3. وهنايا دونك عندي 10 1 2 3. دونك حتى هما 3. دونك بحال كنزيد خانه ديال الطوطال نسيتها هنايا. دونك ضروري كيكون عندي الطوطال. دونك شحال هو لو طوطال ديال لي زيفيكتيف اللي عندي 12 في لي زيفيكتيف.
مزيان. بالنسبه لي زيفيكتيف كيميلي كرواسون، دونك ندور وضحات لكم شويه الصوره على لي زيفيكتيف كيميلي كرواسون. كنبدا بثلاثه، كنزيد عليها اللي من موراها 6، اللي من موراها 9، وكنزيد عليها اللي موراها 12. ديما كنوصل ليفيكتيف توتال. بالنسبه ليفيكتيف كيميلي دي كرواسون، دونك دابا غنبدا ب 12 وغنتم غادي نازل. دونك غتكون عندي 9، 6 و3. لي فريكونس ساهل هنايا باش نحسبهم. دونك غتكون عندي 3 على 12. كناخد الفريكونس يعني ليفيكتيف ديال شاك موداليتي وكنقسم على ليفيكتيف توتال. دونك 3 على 12 كتعطيني 0.25. هنايا عاوتاني غتكون عندي 0.25 بمادام انهم عندهم نفس ليفيكتيف راه يكونوا بحال بحال في لي فريكونس 0.25 وهنايا 0.25. التوتال ديال لي زيفيكتيف عندي في هاد الحاله هو 1. دونك ديما ماشي غير في هاد الحاله، ديما كيكون عندي هو 1. بالنسبه لي افيكتيف كيميلي كرواسون بنفس الطريقه كنبدا باول افيكتيف 0.25، كنزيد عليها ليفيكتيف اللي من بعد منها كتعطيني 0.5، كنزيد عليها ليفيكتيف اللي من بعد منها 0.75 وكنوصل ديما لليفيكتيف توتال. فريكونس كيميلي دي كرواسون كنبدا باكبر افيكتيف ولا كنبدا بالتوتال اللي هو 1 وكنتم غادي كنقص. دونك واحد كنقص منه 0.25 كتعطيني 0.75، 75 كنقص منها 0.25 كتبقى هي 0.5، و 0.5 كنقص منها 0.25 كتبقى ليا هي 0.25. دونك في هاد الحاله راه عندي الكالكيل ساهل، ما غاديش نحتاج لا كالكيلاتريس لا والو، انا حطيت له طابلو ستاتيستيك. دونك بالنسبه لجوج الاسئله الاخرين اللي بقاو لنا فيهم لا ريبريزونطاسيون غرافيك، راه عرفتوا الطريقه ديالها كيفاش كتكون. دونك ما غاديش نديرهم باش ما نطولوش الفيديو بزاف. دونك حتى هنا غتكون سالات هاد لا سيري ديال لي زيكسيرسيس ديال شابيتر 1. بالنسبه للناس اللي انتريسي وبغاو يخدموا شي سيري وحده اخرى، غادي نعطيكم واحد السيري الثانيه تي نيميرو 2 تقدروا تخدموه، و الا كان شي وقت راه نقدروا نشوفوا لا كوريكسيون ديالو.